السلام مشاهدين، عيد مبارك سعيد باش ما كتمنوا ان شاء الله نتوما وليداتكم والعائلة ديالكم. ايوا كي دوزتوا التماره ديال العيد؟ معروفة التماره نهار العيد وثاني عيد. ايوا الحمد لله هذا هو العيد، الا ما كانش فيه تماره راه ما عيد ما والو. اليوم ان شاء الله غنديروا كسكسو. دائما تنديروا نهار ثاني عيد تنديروا الضلعه مفور. اليوم جا ثاني عيد بالجمعة، قلنا غنديروا كسكسو باللحم ديال الراس. غنشارك معكم اليوم الكسكسو باللحم ديال الراس. اختي ها هي جالسة كدير القديد والقطبان. غندور لكم الكاميرا وتشوفوها كيفاش كتشرمل القديد. انا دورت لكم الكاميرا، يا اختي جالسة كدير كتشرمل القديد، هنايا مقطعه القطبان. شنو درتي في العطريه هنايا ديال القديد؟ قزبر يابس، كمون، الابزار، سكينجبير، الكركم، الزعفران ورقة، الملح يعطي اللون. زايد. الملح تكون بزايد وشوية الزيت ماشي بزاف. ضروري العيد خص يكون فيه القديد، يكونوا فيه القطبان، الكرداس. الكرداس باقي عاد ديريهم ياك. ايوا هذه هي الاجواء ديال العيد ديالنا. ايوا اي واحد تيعرف يدير القديد، تيعرف يدير القطبان. ايوا تندوزو النهار ديالنا. ودابا ان شاء الله غنبدا نصب كسكسو. يا بسم الله. تنديروا العطريه كاملة ديال الكسكسو، الابزار والخرقوم العارق والسكنجبير. انا كنكثر العطريه في الكسكسو باش الكسكسو كيجي لذيذ. تندير الزيت هنايا مخلطه بزيت العود، زيت عادية وزيت الزيتون، نديرو غير شوية ما كنكثروش. وهنايا السمن الحار. انا تندير كلشي، ندير البصله، تندير مطيشه، وتندير واحد كاس الماء. خلط هادشي كامل وغنخليه يتشحر، نخليه يتشحر واحد شوية هذيك العطريه، ونمرق ونسد عليه شوية باش يطيب هذا اللحم هذا. عاد ندير الخضرة ديال الكسكسو. عطينا الكركم زيتون ورقة، لا ما تعطينيش ورقة، عطيني الكركم بلدي. طبعا بغيت ندير فيهم انايا هذا. اختي سالات هادو القطبان شرملاتهم، هادو اللي غناكلو هاد الايام، وهادو باقيين ما مشرملينش، غنديرهم في الفريكو حتى نحتاجوهم عاد نجبدوهم ونشرملوهم. وهذا القديد مشرمل غتخليه ليلة كاملة حتى الغدا تيشرب العطريه مزيان عاد تنشرو. وهنايا الكرداس، هادي الكرشه والمصارن درت ليهم الملحة، غتنشرهم ينشفوا شوية عاد باش تعمرهم بالريه وداكشي اللي غتعمر به الكرداس. هادو ضروري غينشفوا شوية عاد تنعمروهم. ايوا صافي، والكسكسو ديالي راه هو وجد. دابا ان شاء الله غندوز نسقي الكسكسو، وجمعه مباركه. ها هو الكسكسو وجد، انا غنسقيه. هنايا غيبان لكم كسكسو مختلف، هنايا هذا الكسكسو ديال الذرة وهذا الكسكسو عادي. الوالدة قالت لك خصها الكسكسو ديال الذرة. ايوا صافي، ودرت ليها انايا كسكسو ديال الذرة وديالنا وفرقته هكايا في قصريه وحده. ها هو اش كيتيبان لكم، هذا هي الذرة وهذا كسكسو عادي. حيتاش كسكسو هذا عادي كيضرها هي في المصران، داكشي علاش قالت لك ديري ليا كسكسو عادي ديال الذرة. ايوا هاد المريقه جات غزاله باللحم ديال الراس، المريقه جات خاطره. وجمعه مباركة علينا وعليكم، على جميع المسلمين يا ربي. نسينا واحد الحاجة ما جبدناهاش من الفريغو، اللبن. ايوا شفتو كاع ما فكرتوني، تعجبني انا مع الكسكسو. ايام العيد ما تيكونوش هذوك صحاب اللبن، وخديناه وتنديروه هكايا في الفريغو، مرة مرة تنبقاو نجبدو. ها القصريه كتشهي، واللي دارت اليوم الكسكسو بالراس ديال الحولي تكتبوا لي في ال commentaire نشوفوا واش انا اللي دايرة الكسكسو بالراس ديال الحولي ولا كلشي. يلا جمعه مباركة على جميع المسلمين يا ربي.